بهن عدا بهن عدا بهن تغنى صوتنا بهن تغنى صوتنا أشعار في حكايات أشعار في حكايات ومش خسارة قولي فيكم هويها عارف ما فيها وعنها كل شي يوريكم هواية في حرفة نبيها وإن شاء الله حرفتنا ترضيكم مانو مرغيو خير حاجة مرعي مرحبا شن حالك طيب كيف حالك يا جار سلمك شن حالك أنت أنا عندي استفسار يا ولادي تفضل الجواب تغيب مع نزلة الأمطار إن شاء الله غير غيابك خير لا ما هناك إلا الخير وربي ما يغيب لي غالي للجول في الوطن الخالي ومعزل على الطير الجالي بالك يكسم لي شيطان يا ولادي يا ترفعني معاك نشوفكم كنتوا تصطادوا في الطيور وشنو المشكل تمشي معنا عادي شو رايك أنا اليوم طالع تمشي معي وين تصطادوا فيهم الطيور في الصحراء الصحراء راهي برد ساقع في الليل نقلنا ساقع هذا موسمهم كالعادة يشيلوا مونتهم بزيادة الرماكة يعني الصيادة وسقارة في بلاد الغير ما قلت عليها العدة اللي تصطادوا بيها لازم في الشرح تخليها جاروا فيك عشمنا خير الحمام النيسي في الحسبان علي حطوا لفايف ومتان وهن يمتسكن بالجنحان وتوا يأتيك التفسير رماكة وخيمة مبنية كل نظرهم في النيسية وعنهم تبعد موش شوية مسافة زينة أقل تقدير هذا ديما يرفق فيكم ويعرف كل الخير عليكم قلوني ما يراويكم شاهد ويجيد التعبير أنا مش قلوني أنا يقولوا عني البدوني ويعرفني لكسي ودوني وبدوني ما التعزيل يصير خليني نكمل لك بس في حبل يسموه مرس موثق للفافة لبس ضروري وعنده دور كبير كلامك مزبوط مرسم في الفافة مربوط بتنظيف اللي بيه يهوط يطلع من طيرة ويغير للطير مصاب مهاجر يعبر في الأبحار يجي طاوي فرصة سقار صبور مراجي خط الطير البحورة هالب جاي وعام الطيرة طالب يحصل في الفافة بمخالب مرسم مسك كيف يطير وين مسكناه الطير الجارح حذيناه وين قربنا لفيناه وحطينا كمامة بالسير وكان ما بعنا طيبناه والباقي على التصاخي لو تفهم فيه يا رماك تقول عليه الوانه ونوعه لبيه بهنميز بين طير وطير في تبري موصوف ذهب وهني لونه لونه عجب والابيض من هذا يكسب السوى سعره بسعر اللير الحرة انواع مش شوي شبحارية وجبالية وفي الوكر يقل أهمية ما هو كيف صقور الجير علي عمره ونوعة مبنية الطير يبي اللي فيه خبير ضير يقولوا له النداوي وفي شاهين وفي حصاوي
وما زال للصقر حكاوي، إن كان وقتك ما زال وفير يا زبيد. من التخريف معاك، وقدرك وافي يا رماك، ربي ما يضيع مرجاك ويجيب اللي فيها الخير. هاوي للصيد لقيناك، وصقار وعاشق للطير، وسامحنا كان عطلناك، يقول الخيرة في التوخير. وشلاوتنا اليوم أحداك، فالزورة تبي تفسير، ويا حزاركم ويا مزاركم ويا شليلك، فرس وحصان لبا لوطان. فيهم تغنى صوتنا أشعار فحكايات أشعار فحكايات.